والطالبون الذين قد شاركوا من الصف الثاني ألف من الصف الثاني ألف والباء كي يأتوا إلى تلك الناحية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أيها السادة، نبدأ الآن برنامج الصف الثاني. فأولا أوجه النداء إلى الأخ طاهر محمود وأصدقائه ليقدموا الأنشودة، فليتفضلوا نحو المنصة. قل للكون وقل للخلق وللأزمان كم تهنو وفؤادك يملأ القرآن. قل لهموم الناس وأسئلة الحيران كم فيك سرورا وسلاما وطمئنان. قل للكون وقل للخلق وللأزمان كم تهنو وفؤادك يملأ القرآن. قل لهموم الناس وأسئلة الحيران كم فيك سرورا وسلاما وطمئنان. يا مكي النور ومدني ثمرات كالنخل العارم تزخر طيبا وثبات. أنفاسك عطر يتضوع بالآيات وجليسك نورك وملائكة الرحمن. قل للكون وقل للخلق وللأزمان كم تهنو وفؤادك يملأ القرآن. قل لهموم الناس وأسئلة الحيران كم فيك سرورا وسلاما وطمئنان. قل لرسول الله عساك تمر إليك أنك فزت بما أنزله الله عليك وحفظت رسالته وأمانة وحييك وبقيت على الشوق الصابر والإيمان. قل للكون وقل للخلق وللأزمان كم تهنو وفؤادك يملأ القرآن. قل لهموم الناس وأسئلة الحيران كم فيك سرورا وسلاما وطمئنان. يقول القرآن شفيعا يوم مآب أكرمه وأكرم أبويه
أزمات هواجره يا رب الأرباب أسهرت لياليه فامنحه رضوان قل للكون وقل للخلق وللأزمان كم تملأ وفؤادك يملأه القرآن قل لأمور الناس وأسئلة الحيران كم فيك سرورا وسلاما واطمئنان. ما شاء الله. هذا كان أخانا طاهر محمود أنشد أمام حضراتكم فجزاه الله أحسن الجزاء. والآن أريد أن أوجه النداء إلى الأخ أبرار أحمد ليلقي علينا بعض الأبيات في مدح النبي صلى الله عليه وسلم، فليتفضل نحو المنصة مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أكرم الخلق جئنا يوم ذكراك والقلب من حب والإخلاص ناجاك نحو مدينتك الزهراء يدفعنا وجد وشوق وتهدان لرؤياك. كان اسمها يثربا من قبل هجرتكم فأصبحت طيبة من بعد لقياك. كان اسمها يثربا من قبل هجرتكم فأصبحت طيبة من بعد لقياك. كانت كسائر بلدان الدنا فغدت من بعد هجرتكم تزحى بدنياك. قد أصبحت حرما لما سكنت بها وروضة من جنان الخلد تهواك. تعطرت أرضها لما خطوت بها وصار مسكا تراها عند مثواك. من أرض طيبة نور عن معالمنا بشراك يا عالم الإسلام بشراك. فما تجمل رسل الله من خلق ومن فضائل بعض من سجاياك. إنا نحبك عن بعد وعن كسب وما نسيناك يوما أوصل هناك. أيها الطلبة، إن نفس الإنسان أمارة بالسوء ولها مكايد خطيرة لا يمكن للإنسان أن يخلص عنها إلا بتوفيق الله تعالى ومحاسبة النفس حينا لآخر، ولا يمكن التوقي عن حبائل النفس إلا إذا نعرفها. فلذا أوجه النداء إلى الأخ حزب الله جان ليلقي الأضواء على محاسبة النفس. حزب الله جان. الحمد لله الذي أبدع الأفلاك والأرضين، الذي خلق الإنسان من طين وجعل نسله من سلالة من ماء مهين، والصلاة والسلام على نبيه الصادق والأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: حاسبوا قبل أن تحاسبوا، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. فيا أيها السادة الأفاضل، اتقوا الله تعالى واعلموا أنكم لم تخلقوا عبثا ولم تتركوا في هذه الحياة. لقد خلق الله هذا الإنسان في هذه الأرض وجعله يعيش هذه الحياة ويجتاز مخاطرها وخيرها وشرها
وبين له طريق الشر ومكنه من أسباب النجاة وأمره بالأخذ بها واسترعاه على نفسه وأتمنه عليها وبين له نزعاتها الجامحة وشهواتها المهلكة ليأخذ بزمامها ويحسبها عن غيها. إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. إخواني الله، لقد أمرنا الله عز وجل بحفظ نفوسنا عن المهالك واسترعانا عليها. قال عز وجل: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا. فالمؤمن مأمور بحفظ حياته من الخطر الذي ليس من ورائه مصلحة راجحة، فيجب عليه أن يجنب نفسه جميع أسباب الهلاك، فيحرم عليه أن يقتل نفسه قتلا مباشرا أو يتعاطى ما يقضي إلى الهلاك ويسبب الأمراض كالدخان والمسكرات والمخدرات وأنواع السموم. وكذلك المؤمن مأمور بحفظ نفسه من الوقوع في المحرمات وتناول الشهوات المحرمة لأن عاقبتها العذاب وسوء الحساب. وبين أن من فعل ذلك فقد ظلم نفسه. قال تعالى: ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لأنه بذلك يعرضها لعقاب الله، كما أنه يجب على المؤمن حينما يأمر بخير أو ينهى عن شر أن يبدأ بنفسه فيحملها على فعل الخير وترك الشر لتفوز بالثواب وتنجو من العقاب. قال تعالى: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب فلا تعقلون. وفي مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. قال محمد بن الحنفية رحمه الله: إن الله عز وجل جعل الجنة ثمنا لأنفسكم فلا تبيعوها بغيرها. فاتقوا الله عباد الله، فإن الخاسر من خسر نفسه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. ما شاء الله. هذا كان أخانا حزب الله قد ألقى الأضواء على محاسبة النفس فأجاد وأفاد وأمتع. والآن أوجه النداء إلى الأخ عبد الله وأصدقائه للحوار، وسوف يجري الحوار بينهم حول الكتاب والجوال، فليتفضلوا نحو المنصة. من أنت؟ أضحكني منظرك أيها المسكين. كيف يبدو منظري؟ كلوح خشبي مرمي في الصحراء كاهلة ممتلئ بالرمال ولا يوجد من جبال بكر. نعم صدقت، ولكنني أذل. أنا صديق الوفي. أنا من هو متبع للتعليم. أنا الذي يأخذون مني العلم والمعرفة. حقا هكذا أنت؟ لا تبدو لي كذلك. لماذا أتستحقرني لهذه الدرجة؟ أنك مجرد جهاز صغير مغرور بلا شيء. نعم لا فائدة منك سوى المزيعة الوقت، فما الذي يجعلك تسخر مني بكل هذه الثقة؟ صحيح، أنا الكل يستخدمني ربما للمضيعة الوقت وفي المراسلات والتسلية والاتصالات، وتبادل كل ما هو جديد بين الناس يحدث، ولهذا أصبحت صديقا لكل لا أفارق الحياة أبدا. مهما قلت عن نفسي يا سيدي العزيز، أبقى لكل واحد منا قيمته المعنوية والمادية والفكرية بين الناس، وسترى ذلك بعد سويعات. سويعات؟ ماذا تحكم بكلامك هذا أيها الباري؟ ألا ترى نفسك موضوعا في خزانة كل هذه السنوات؟ ربما كلامك صحيح، لكني ما زلت أحتفظ
بقيمتي وبكل ما مدون به من معلومات، وإن لم يقرأني الآن أحد سأظل محتفظا بكل ما أحتويه، وسيأتي جيل ربما يحتاج لكل معلومة مدونة على ورقات البارية هذه. فمن الحديث معك ممل، سأتسلى ببعض النغمات المغمزة بي حتى لا أشعر بالوقت. حسنا جدا، ستنفذ صويعات الدقائق ربما. ما الذي تقصد بالضبط بكلامك هذا؟ سألتك ولم تجبني. ستعرف الإجابة بنفسك، انتظر فقط، واصل تفسير النغمات. يا لك من كتاب كذيب وضعيف. ماذا بي؟ ماذا حل بي؟ لما أشعر بالزؤف؟ ما الذي فعلت به أيها الكتاب؟ هذا هو الفارق الكبير بيني وبينك أيها الهاتف المزركش. أنا لا أحتاج للبتارية وشحن، أنا كل التاريخ مطول بي منذ قديم الزمان، ولولاي ما عرف الناس تاريخ لهم. لا تنفذ بتارتي لأنها غير موجود. من أراد قراءتي سيجد معه طوال الوقت. يا إلهي يا إلهي، كان ما يقوله صحيحا. بتاريخك نفذت، لقد عرف أن لا قيمة لك أمامي، وكأن آخر مشاهدة كتاب بالي ولكني واثق من نفسي. ما شاء الله. أيها الطلبة، وفي الأخير أريد أن ينتشر الابتسام على وجوهكم، فلذا أريد أن أوجه النداء إلى الأخ محمد مجتبى ليسمعكم فكاهات، فليتفضل نحو المنصة. الفكاهة الأولى. قيل لبهلول عد لنا المجانين، فقال هذا يطول ولكني أعد العقلاء. الفكاهة الثانية أن أعرابيا اقتدى بإمام في صلاة المغرب، وقرأ الإمام الأعراب أشد كفرا ونفاقا، فلما سمي الأعرابي انصرفا وأخذ عصاه وضرب به على كتف الإمام، ثم اقتدى ثانيا وقرأ الإمام ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر، فقال الأعرابي وهو في الصلاة قد نفعك العصا. الفكاهة الثالثة. نظر رجل إلى فيلسوف يؤدب شيخه، فقال له ما تصنع؟ فقال أغسل حبشيا لعله يبيض. الفكاهة الرابعة. أعرابي لقي آخر فقال ما اسمك؟ قال فيز. فقال ابن من؟ فقال ابن الفرات. فقال أبو من؟ قال أبو بحر. فقال ليس لنا أن نكلمك إلا في حوض. الفكاهة الخامسة. قال رجل لصاحب منزل أصلح خشب هذا السقف فإنه يصرخ. قال لا تخف فإنه يسبح. فقال أخاف أن تدركه رقة القلب فيسجد. الفكاهة السادسة. اشترى بعض المغفلين دقيقا وأعطاه للحمال، فلما دخلت الزحام هرب الحمال بالدقيق. فلما دخلت الزحام هرب الحمال بالدقيق، فتغار منه وقال أخاف أن يطالبني بالأجرة. ما شاء الله. هذا كان أخانا محمد مجتبى قد قدم أمام حضراتكم الفكاهات، فجزاه الله أحسن الجزاء. فلتنصرفوا.